السلام عليكم خاوتي، جيسبر تكونوا كامل بخير. الوغ لا اليوم راح نديرو لوبتيك جيوميتريك. راح نبداو الحاجه نعرفكم واش هي لوبتيك. قبل ما نروحوا للفرع اللي راح نقراوه لازم نعرفوا منين جا اصلا يعني. دونك لوبتيك اي لا برانش دون لا فيزيك كي تريت دو لا لوميير. الوغ لا واش معناتها لوبتيك؟ هي بالعربيه معناتها بصريات، داكور. دونك هي ايتان برانش يعني نقولوا برونش دو لا فيزيك، يعني مجال من الفيزياء، داكوغ. لكن كنا في الليزي ايدو كنا قرينا في الفيزياء، كنا نقراو هذو العفايس تاع الضوء، حساب هذاك كيما نقولوا الانجل، زاويه الانكسار، زاويه الانعكاس. الوغ هذو قريناها في الفيزياء ياك. بصح طلعنا لافاك ولا برونش وحده، داكوغ، اللي هو اسمه لوبتيك كي تريت دو لا لوميير، يعني هو خاص جوست كيما نقولوا يتعامل جوست مع الضوء، داكور. يعني اي حاجه تخص الضوء راح يدرسها لنا هذا البرونش تاع لوبتيك. فوالا سي لوبتيك. نروحو دوكا اللي راح نقراوه دوكا اللي هو لوبتيك جيوميتريك. لوبتيك جيوميتريك وشنو هي ايتان برونش دو لوبتيك. هي وشنو ايتان برونش دو لوبتيك. انا انتما كاين دونك واش قلنا؟ دونك هذا فرع من الفيزياء، لوبتيك جيوميتريك فرع من لوبتيك qui s'appuie notamment sur le modèle des rayons lumineux. هذه واش معناتها؟ الوغ هي فرع من فروع اللوبتيك اللي قلنا هي البصريات، qui s'appuie notamment sur le modèle des rayons. هي جوست هي معتمده بشكل كيما نقولوا بشكل خاص بعدا وشنو بالموديل دي غايون ليمينو، هو مختصها بعدا بلي غايون ليمينو. تقولوا لي كيفاش؟ دوك انا نعطيكم بالمختصر، نفهمها لكم بالعربيه. كيما قلت لكم هذا لوبتيك جيوميتريك هي بحد ذاتها ديجا علم، داكور. واش مختص هذه لوبتيك جيوميتريك؟ انه لما تروح تدرس الضوء، لوبتيك جيوميتريك لما تروح تدرس الضوء تروح تدرسه لي الى شكل غايون ليمينو. واش معناته لا باز نتاع لوبتيك جيوميتريك هو لي غايون ليمينو. كانت تروح توصف الضوء ولا تدرس الضوء ولا اي حاجه راح ديرها للضوء ما تدرسوش كانه انه كاين جو بونس يدرسوا على شكل موجات، كل واحد كيفاش يدرسوا، هو لا يدرسوا على شكل انه غايون ليمينو. فوالا لوبتيك جيوميتريك هذه تقوم على واحد الفرضيات، ودوك راح نحاول نشرحها لكم في هذه بعضهم. هذو الفرضيات كاينه فرضيه الاولى تاعها حول الاشعه. وشنو يقول لك؟ بلي انه هذيك الاشعه مثلا نشوفوا في الرسمه هذه، مثلا هادو هنايا سي اشعه ضوئيه. وش يقول لك في لوبتيك جيوميتريك؟ تدرسها على انه لما تنتشر هذه لي غايون ليمينو لازم تنتشر كيفاش نقول؟ تنتشر في مسارات مستقيمه. يعني دوكا كي تجي تنتشر من هذا مثلا الغايون ليمينو، كي تجي راح تنتشر لي في المليون تاعي، تنتشر لي جوست هكا مستقيمه، داكور. ما تنحرف لا هكا لا هكذا، لا تجي دائريه لا والو. هذه الفرضيه نتاعها ليبوتيز، لازم هذاك الانتشار نتاع هذه لو غايون يبقى مستقيم، داكور. الوغ كيما قلت لكم لوبتيك جيوميتريك كي تجي تدرس لنا الضوء يقول لك بلي ينتشر الضوء على شكل غايون ليمين. مثلا الضوء جاي ينتشر لنا على شكل غايون ليمين. هذوك لو غايون ليمين لازم تكون المسارات نتاعها مستقيمه، كما قلت لكم ما تنحرف لا هكا لا هكا لا والو، جوست المسارات تاعها مستقيمه. الوغ تقولوا لي وقتاش تنحرف؟ يعني وقتاش مثلا هو جا كيما هكذا هذاك جا مثلا هذا الضوء جا مستقيم هكا وفجأة ينحرف جوست مثلا قادر يروح هكذا قادر يروح هكا. وقتاش؟ يقول لك لما يكون مثلا يمشي ومن بعد شغل ينطح في حاجه هكذا، شغل هذه بالدارجه يكون مثلا هكذا ويجي حاجز جوست ينطح فيه كيما هكذا، يولي هذاك لو غايون ولا الضوء نتاعي يولي ينقسم اللي غايون هذوك يكونوا ديجا ما يكونش مسار تاعهم مستقيم، يعني يولي المسار نتاعو منحني هكا ليسونسيال ما يبقاش مستقيم. في حال قلت لكم الى جا قدامه حاجز. هذه جوست ان انتروداكسيون على لوبتيك جيوميتريك. دوكا واش راح نشوفوا لابروكسيماسيون دو لوبتيك، يعني التقريب هذيك تاع البصريات
اوبتيك جيومتريك يعني البصريات الهندسيه اي لو موديل دو رايون ليمينو. دوكا راح ندرسو تقريبا تاع هذه تقريبا تاع هذاك لوبتيك مع الموديل يعني تاع النموذج تاع دو رايون ليمينو سون. نكمل لكم هذه دونك راح ندرسو l'approximation de l'optique et le modèle des rayons lumineux sont valables يعني وقتاش يكون صالحة ولا كيما نقولوا محققة تاع l'approximation de l'optique et le modèle de rayons lumineux lorsque la longueur d'onde ركزوا معايا bien longueur d'onde de la lumière يعني طول الموجة تاع الضوء نتاعنا اي بوتيت يعني وقت تكون صغيرة وشنو devant مقارنة مع les dimensions de obstacles et ouvertures. alors يعني شنو هنايا طول الموجة تاع الضوء اللي هي لندا تكون اصغر من البعد نتاع الاوبستاكل اللي هما كما نقولوا الحاجز ولا العائق يعني الحاجه اللي قلت لكم قبيله يكون الضوء جاي كيما هكذا ومن بعد يجي حاجز قدامها هكا انا قصدي. والاوفرتور اللي هو مثلا كيما نقولوا فتحه كال روكوند. خلينا نشرح لكم بالشيما باش تفهموا. داكو مثلا كان عندي هنايا اوبستاكل ياك كان عندي لهنايا سي اوبستاكل ولا هنايا سي اوفرتور ياك. اهم وراه الضوء نتاعنا ها وراه لي غايون اللي هو تاع لا ليميير قلت لكم لوبتيك جيومتري تدرسوا على شكل غايون جا كيما هكذا الضوء. وهذو الخطوط اللي كيما هكا هذو الخطوط اللي تشوفوا فيهم دايرتهم ديجا بالفيولي بالنيبي يعني دايرتهم هذو بالنيبي هذا هو لا لونغور دوند. لما تلاحظوا اللونغور دوند مقارنه مع لوفروتور اللي هنايا تلقاوها باللي صغيره بزاف ياك. واش معناته هنايا لندا اقل بزاف من ديمونسيون تاع الاوفروتور. الوغ هذه هي دونك كيفاش راح يتحقق لي كيفاش حيجيوني هذا كيفاش راح الضوء كيفاش راح يخرج لي منه يخرج هكذا على شكل يخرج مستقيم بعد لانه ديجا لا لونغور تاع الاوند او صغير بالنسبه للاوفرتور دونك راح يخرج كيما راح يكمل مستقيم. هنا راح يتحقق لي الفرضيه نتاع الفرضيه الاولى تاع لوبتيك جيومتريك. كي قلت لكم قبيله الاشعه كي تكون هنا هكذاك مستقيمه معناتها تحقق لي الفرضيه نتاعها ياك. ولما يكون كيما مثلا لهنايا كنجيو نشوفوا لا لونغور دوند اللي هي هذه ها راه لا ليميير. لاحظوا لما نجي نقيس ما بين هذه وهذه يعني ما صراحش الرسمه جوست انا شويه ما نعرفش نرسم دونك صراحه شي عليا ايدو. شوفوا لا لونغور دوند تقريبا نفسها هذه ياك نفسها هذه هي يدي هكذا هاي راه ديتي لا ديمونسيون الطول تاعها ولا ايدو. تشوفوا لهنايا كيفاش راح هذيك لا ليميير نتاعي كيفاش راح يجي ولا كيما نقولوا لو غايون كيجيو كيما هكذا دونك هنا كيما قلت قبيله في الفرضيه اونك الى لقيت قدامها حاجز ولا الاخر هنا راح يصير انحناء لي غايون نتاعنا. يعني شغل اني كلش قلت لكم في المقدمه جست لهنايا قاعده نديتاي هذا مكان. نروح نشوفوا الثالثه في حالتنا يعني قلت لكم باللي لندا تساوي تقريبا دي تساوي دي هذه هي دي فوالا. نروح نشوفوا الثالثه نشوفوا الاخرى اللي هي السي. شوفوا لهنايا كنجيو نشوفوا تاع الاوفريتور صغير مره يعني الفتحه هذه صغيره. شوفوا بالنسبه لطول الموجه يعني كما نقولوا هكذا طول الموجه. شوفوا بالنسبه للاوفريتور كبير ياك كبير. الوغ ها شوفوا بالنسبه لطول الموجه
بالنسبة للوفغيتور كبير. واش معناتها؟ شوفوا كيفاش راح تجينا، هي نفسها هذه بصح تكون بدرجة كبيرة، حيكون الانحناء نتاعها أكثر من أنها تكون لندا تساوي دي. دونك كيفاش راح يكون؟ هيكون هكذا. شوفوا أصلا جوست الموجة هذه اللي هنا اللي توليت مام، حتى الموجة اللي راح تكون ناتجة عليها، شوفوا كيفاش راح تكون سفيري، ماشي كيما لهنايا. شوفي كيفاش كانت يعني شغل ما تبدلش اصلا، بقات طول الموجه بقات مستقيمه، بصح لهنايا ولات سفيريك، ولات دائريه. مام لهنا ولات دائريه بصح هنا ولات بدرجه كبيره بزاف. مام لو غايون تاعنا حيكون الانحراف تاعهم يعني بصوره يعني كبيره بزاف، حيكون هكذا هكذا. هذه هي ستيل l'approximation de l'optique et le modèle des rayons lumineux. ان شاء الله تكونوا فهمتوا هذه. Alors là نروحو نشوفو دوكا les principes fondamentaux de l'optique géométrique. داكور، نشوفو les principes fondamentaux في l'optique géométrique. راح نتعرفوا على واش، نتعرفوا على notion de rayon lumineux، نشوفو ثاني chemin l'optique des rayons lumineux، نشوفو la surface d'onde، نشوفو ثاني les milieux de propagation et les principes de Fermat et loi Snell-Descartes. D'accord. نبداو بالنوسيون دو رايون lumineux. alors نقراو هذه بالفرنسي ومن بعد راح نشرح لكم بالبلا. on considère que le faisceau de lumière émis par une source ponctuelle S dans un milieu homogène est constitué de rayons lumineux rectilignes. واش معناتها هذه؟ قال لك نعتبروا لو فيسو دو ليميير، نعتبروا كيما نقولوا فيسو اللي هما مجموعه تاع لي غايون، يعني حزمه الضوء ايمي باغ ان سورس بونكتيال، منبعثه من سورس بونكتيال. مثلا كيفاش؟ مثلا نعتبر مثلا كيما رسمت لكم لهنايا لومبا، نعتبرها هذه سيتان سورس بونكتيال، ياك وي نشوفوا باللي انه تكون منبعثه منها هذوك الاشعه، نعتبرهم فيسو، نعتبرهم حزمه كما قلت لكم هذا وين دون ان ميليو هوموجين، في وسط هوموجين يعني متجانس، اي كونستيتيو دي رايون ليمينو ريستيليني. كما قلت لكم هذا وين ديجا اني قلتها بلا من فوق، لي فيسو حزمه نتاع الضوء. واش نعتبرها؟ نعتبرها غايون ليمينو، هي حزمه ضوئيه مسكونه من واش؟ مسكونه من غايون ليمينو. هذا هو الشرح تاعنا النوسيون دو غايون ليمينو. هذه هي. نروحو للحاجه الثانيه، chemin optique des rayons lumineux. alors دوكا راح نشوفو الشومان اللي هو المسار. داكوغ، الشومان وشنو هو؟ المسار البصري نتاع لي غايون lumineux. alors le chemin optique suivi par un rayon lumineux se propagant dans un milieu d'indice uniforme n d'un point A à un point B. واش معناتها؟ انا واش قلت لكم دوكا واش راح ندير؟ راح نروح ندرس المسار البصري، ياك المسار البصري واش كيما لهنا مثلا باش نشرح لكم اكثر، يكون كيما قلت لكم يكون هكذا، يكون مثلا هذاك الضوء هكا، ومن بعدها يولي له شكل هكذا الغاية ليمين. هذه هي. دوكا نروح نشوفوا لو شومان لو شومان اوبتيك اللي قلت لكم المسار البصري. المسار البصري هذا يكون متبوع بغايون ليمينو، ياك سو بروباغو يعني ينتشر في الميليو دانديس يونيفورم. شفتوا هذه الحاجه، هذه كيما نقولوا لانفورماسيون الاولى نتاعنا انه لانديس يونيفورم، يكون لانديس نتاعنا ان يكون يونيفورم، يعني يكون منتظم من البوان ا للبوان بي. شوفوا كيفاش درت لكم الرسمه نتاعها. يديفيني باغ، اولا نروح نشوفوا القانون نتاعها. الال اللي هو لو شومان اوبتيك، يعني اللي هو المسار البصري تاع ا من ا ل بي، واش يساوي لي؟ يساوي لي ان اللي هو كما قلت لكم لانديس، وشنو يكون؟ لازم يكون يونيفورم باش نحط هذا القانون، داكور، فوا ا بي، فوا الطول نتاع ا بي. هنايا
تشوفوا مثلا هنا كيما قلت لكم الرسمه هنا من ا ل ب، انتو له الحاجه يكون الان يونيفورم، مثلا يكون هنا الان تاع لاغ ولا الان تاع الفيغ، ولا يعني ما ينتقلش مثلا من ان لاغ حتى الان فيغ، الفيغ اللي هو الزجاج، ولا من مثلا من الزجاج للماء، نو يكون الان يونيفورم، يكون منتظم. بعد راح يتحقق لي هذا القانون. بالنسبه للثاني هنا واش راح يكون لي؟ حيكون لي ان نو يونيفورم، ما راحش يكون منتظم. داك دوكا نوري لكم هنايا بالرسمه وراح تفهموا وشنو راني نقصد. داكور. le chemin d'optique parcouru par un rayon lumineux entre A1 et B d'indice constante par morceau est donné par كما قلنا هنا يكون ان يونيفورم. لان عندنا ان مثلا يكون في مثلا يكون هنا في الماء، ولا هنا يكون في لاغ ان دو، وان تروا يكون في الفاغ. يعني جوست هاني ندير راح تشوفوا مثلا لهنا جوست هذا هكذا المسار البصري نتاعو، شوفوا كيفاش راح يكون. شفتوا ما راحش يكون هكذا. دونك القانون هنايا تاع لو شومان دوبتيك تاع A1 et B راح يكون لنا n فوا A1 و E زائد N2 فوا E G زائد N3 فوا G B. هذه ما هي معقدة ما والو، سهلة خالص. نزيدو نروحو نشوفو دوكا، نشوفو لا سيرفاس دونت. Considère un vaisseau lumineux constitué de rayons lumineux issus d'une même source ponctuelle. إلا كنا نروحو نعتبرو حزمة ضوئية constitué de rayons lumineux، طبعا مسكونة من رايون لومينو، تكون جاية من نفس لا سورس بونكتويل. داكور، تكون جاية من نفس لا سورس بونكتويل. On appelle surface d'onde la région des points M في l'espace. يعني قلت نروحو نسميو شغل هنا كيفاش حنسميو لا سيرفاس اوند. يعني سيرفاس اوند يا اخي تكون يا اما سفيريك يا اما بلان ياك. هنا قالك on appelle surface d'onde la région des points M de l'espace tel que le chemin optique SM soit constance. يعني انه دوك قلت لكم السيرفاس هو الريجيون دو بوين، المنطقه تاع البوين ام تكون في الفضاء. يعني دوك جست تشوفوها لهنا ولا هنايا تلك، يعني لما بحيث انه لو شومان اوبتيك سوا كونستانت، بحيث ان المسار البصري نتاعها يكون كونستانت. وكنزيد نشرح لكم نتفصل فيها اكثر على لا سيرفاس دونك. سو شومان d'optique étant en suivant le rayon le rayon lumineux isé de S. هذا المسار البصري يكون بانه يتبع لو غايون لومينو. داكور يا اخي دوك قلنا المسار البصري كيما شرحت لهنا، هاو المسار البصري واش يتبع الغايون لومينو. يعني دي حاجه بديهيه، هاو المسار نتاعنا، وهذا واش هذا الغايون، بعد جا غايون هكا، بعد جا غايون هكا. داكور وكنشرح لكم هنايا بالرسمه باش تفهموني كاش قلت الرسم. شوفوا هذه الاولى وهذه الثانيه. داكور، هذه الاولى وهذه الثانية. pour une source S، ها وراه لا source S dans un milieu uniforme des surfaces d'onde sont des sphères de centre S. on parle d'un onde sphérique. كيكون لنا لهنايا بوان بونكتويل، يعني يكون هنا مصدر تاع الضوء اللي هو اس، يكون موضوع في وسط كما قالهم هنا وسط منتظم. راح يكون لي لهنايا سطح الموجه. شوفوا مثلا هكا ولي هنا ها وراها تاع الضوء، مثلا صابروها لومبا يجيو كيما هكذا لي غايون تاع ليمينو ياك. هنا كيفاش راح يكون لي لا سيرفاس تاع لوند، راح يكونوا لي سفيريك. يعني شوف كيفاش راهم جايين جوست كي تنطلق هكا وهكا. شوفوها في الضوء، بعد روحوا لللومبا وقربوا ليها بيان، تحاول يعني ما راحش تشوفهم بيان، مي يبان لك شغل اللوند يعني هكذا، يبان بلي دائري، يعني ما يبانش بلي جا مستقيم.
يبان باللي انتشار الضوء راح يكون هكذا، يعني ينتشر هكذا، يعني يكون منحرف هكا وهكا. وتشوفوا داك شغل اللونغور تاع اللون ديما ما باليش كيفاش نسميوه كي تكون نشوفها بعيني المجرده، يكون شغل دائريه. هذه هي واش معناتها. نروحوا للثانيه بوغ ان فيسو، هذه كي درت لها بالنيبي ولات هكا ان فيسو ليمينو كونستيتي دي رايون باراليل. يعني بالنسبه لانه تكون حزمه ضوئيه كيما هكذا مستقيمه، راح في الفيسو ليمينو اللي تكون تتكون لي غايون باراليل، يكونوا لي غايون تاعها باراليل، يعني يكونوا متوازيين مع بعضهم. هنا واش راح يجيني؟ راح ينتج لي اوند بلان. يعني شوفوا كيفاش راح يكون اوند بلان. شوفوا الموجات كيفاش راح تكون خطيه. Les surfaces d'onde sont des plans perpendiculaires direction de rayons lumineux. راح تكون هذه كيما نقولوا اللونغور يا ربي سيرفاس تاع لوند، ما قلت لكم راح تكون خطيه في نفس الوقت باينه باللي راح تكون عموديه. تجي مبينه لكم راح تكون عموديه على لا ديريكسيون نتاع لو غايون ليمينو. هذه هي واش معناتها. داكور نروحوا نشوفوا دوكا. ما تعقد لكم ما والو، هذيك تكون هنايا لا سورس. كون نشوفوا كيفاش راح تكون كيما كينتج لي اللوند نتاعو يكونوا لي سفيريك، ولا هنايا راح يكونوا بلان، يعني كيكونوا لي لو غايون باراليل كيكونوا متوازيين كيما هكا، راح ينتج لي سيرفاس بلان. نروحوا نشوفوا دوكا ميليو دو بروباغاسيون. لو ميليو دو بروباغاسيون نعتبروه يكون هوموجين ويكون استروب. داكور هوموجين اي استروب، متجانس ومتماثل الخواص. داكور هذه معناتها متجانس ومتماثل الخواص. متجانس واش معناتها؟ انه يكون هذاك الميليو مثلا يكون لي هنا مثلا الماء، يكون لي الماء ويكون لي مثلا اللاغ، لازم يكونوا شغل يكون عندهم نفس الخصائص الفيزيائيه. الخصائص الفيزيائيه وشنو هما؟ مثلا دونسيتي، مثلا لانديس دو ريفراكسيون، مثلا الكثافه مع الانكسار اكسيتيرا. بالنسبه لمتماثل الخواص اللي هو الاستروب، انه يكون الوسط اللي تكون فيه بعضها يكون الخواص نتاعها شغل تكون من نفس الخواص، يعني نفس الخواص الفيزيائيه طبعا تاع الهوموجين، بصح تكون في جميع الاتجاهات. يعني كيفاش واش معناتها؟ انه يكون انتشار الضوء مثلا في ماده يكون بسرعه واحده في جميع الاتجاهات. مثلا يكون هنا هذه مثلا يجي انتشار الضوء، مثلا هذا المصدر ضوئي وينتشر مثلا منه الضوء كيما هكا، ينتشر منه الضوء، يكون هذاك انتشار الضوء يكون لازم يكون بسرعه واحده. مثلا بالسرعه اللي مشاها منا نفس السرعه اللي مشاها من نفس السرعه اللي مشاها من، يعني يكون كامل هذوك تكون السرعه نفسها في كامل الاتجاهات. هذا هو اللي يكون استروب. ان شاء الله تكونوا فهمتوا. نروح نشوفوا دوكا البرينسيپ دو فيرما. نشرحوها بيان. لو برينسيپ دو فيرما stipule qu'entre deux points A ou B. هذا البرينسيپ نتاع هذا اللي هو المبدأ تاع فيرما، ينص على انه الضوء لا لوميير اللي يكون ما بين دو بوين اللي هي A و B دونك لي غايون ليمينو. فوالا قلت لكم الضوء اخي لوبتيك جيومتريك باش ندرسو على شكل غايون ليمينو. سوي لو trajet pour lequel la durée de parcours est minimale. واش معناتها؟ انه مبدأ فيرما هذا ينص على انه الضوء ما بين زوج نقاط A ولا B يتبع تراجيكتور، يعني يتبع التراجيت اللي هو المسار هذا pour lequel la durée de parcours est minimale. مثلا نقول لكم كيف هي يعني بالمختصر. مثلا جا الضوء من هذا من A، يكون من A الى B يا اخي، يروح ينتشر هذاك الضوء ياك، يحاول لما يجي ينتشر هذاك الضوء لازم يخير المسار اللي يكون فيه كما نقولوا اللي يكون فيه المده الزمنيه قليله. كيفاش؟ دوك نشرح لكم اكثر. مثلا واحد جا رايح من بلاصه لبلاصه ياك، يكون كاين طريق
طريق يعني يوصل مثلا في 30 دقيقة، وكاين طريق توصله في 25 دقيقة مثلا. هنا هذا مثلا الراجل وش من طريق راح يروح له؟ يروح بالطريق اللي توصله اللي توصله في كيما نقولوا مدة زمنية أقل. ألوغ راح يروح للطريق اللي يوصل في 25 دقيقة. هذه هي البرانسيب دو فيرمون. واش راه ينوص أنه لما يكون الضوء انتشر قلت لكم من النقطة أ الى النقطة ب، يروح يخير المسار اللي وصلوا ليه يكون لا ديغي نتاعو مينيمال. ها سي اصبروا تشوفوا هاي بالراحة، يكون لا ديغي دي باركور اي مينيمال، تكون قد ما يقدر يدي الطريق اللي يوصلوا ليه بصح. اما لما يكون ميليو نو homogène, le trajet suivi par la lumière n'est donc pas une ligne droite. لما يكون في الميليو ماهوش متجانس، يكون المسار اللي يتبعه لا ليميير ما راحش يكون مستقيم. داكوغ، هذه هي. نروح نشوفو دوكا لوا دو سنيل ديكارت. هذا اللي راح نحتاجوه بزاف. واش يقول؟ يسمح لنا بواش explique le trajet des rayons lumineux au passage d'un dioptre aux surfaces réfléchissantes. واش معناتها؟ انه هذا لوا دو سنيل ديكارت يشرح لنا المسار نتاع لي غايون ليمينو فواش في الممر انه في الممر يكون مثلا ديوبس راح نشرح لكم دوكا، ولا سيرفاس ريفليشيسون. يعني لوا دو سنيل ديكارت يشرح لي المسار نتاع الاشعه ديك تاع الضوء، يعني لي غايون لما يمر بديوبتخ ولا سيرفاس ريفليشيسون اللي هو سطح عكس.